صباحكم اخوان، تبارك الله عليكم. اليوم غادي نتواصل معكم ان شاء الله من مدينة مكناس. كانوا غوتوا لنا شي اصدقاء جامعين شي مساعدات وغادي يخصهم كاميو، وكنشوفوا الناس اللي عندهم الكاميو هنا بغاو يتطوعوا بكاميو يصيفطوا لنا لمدينة مكناس. يتخلص يمشي في سبيل الله، يمشي في سبيل الله، اللي حسبوه ما عندناش مشكل. المهم السلعة انا دابا عطيوني واحد 10 دقائق غادي نتواصل معكم فيديو وتشوفوا هذا الشيء اللي كاين. السلام عليكم. نحن ذاهبون عند الاخ ديالنا اللي غوتنا على اعمال خيرية، نتمنى من الله نلقاو شي كاميو. حنا وصلنا عند الاخوان ديالنا اللي مجمعين هاد المساعدات، ها ال palette ها الكراج، بقى معايا وغادي نوريكم ان شاء الله كلشي. صيفط لهم واحد ال groupe. اي الله يرحمك. واش كاين شي كاميون ولا شي؟ اخوان السلام عليكم. بالنسبة للسلعة اللي قلنا لكم راه هي هذه. السلام. لا ما نصورش خليه ما وقفش. خويا خالد، بالنسبة للكاميون اللي كنهضروا عليه، معكم اخوان تبارك الله عليكم. السلعة اللي هضرنا عليها تبارك الله، الطريق خصنا كان جوج رمايك هنايا، حتى جوج رمايك ديال المساعدات بمدينة مكناس. الا كان شي مطوع ياتيونا به الاخوان. حنا ما عندناش حتى واحد، ما عندي في مكناس، ما نكذبش، كان عندي كاميو في مكناس نعطيوه في سبيل الله. الاخوان هادو راه جامعين تبارك الله الخير، لان كل حاجة شنو فيها، دايرين هذا الشيء بالخيش، دايرين هذا الشيء منظم ناضي، كل حاجة شنو واصل فيها. مدينة مكناس نعاود نجدد النداء، كاين voyage تبارك الله ديال الرموك، من الماء، من الحوايج، من les couches، من الخير تبارك الله. الا كان شي متطوع مرحبا، الله يجزيكم بخير. مدينة مكناس هذا، والناس راه ما عارفينش فين يصيفطوا بعدا هاد السلعة. انا تنعلمكم من هنا، الناس مساكن راه جامعين وما عارفينش لمن يعطيو هاد الشيء هذا. الا تشارجي هاد الشيء هذا بشي متطوع تيخصو يتباع من هنا باش يمشي لواحد اليد امنه باش يستافدوا منه الناس. صراحة ما تنحاول نوصل الفكرة للاخوان ديالنا هنايا، تنحاولوا نوصلوا لهم الفكرة ان شاء الله باش نشوفوا نتغيتوا واحد اليومين ولا 3 ايام باش هاد السلعة هادي ما تضيعش. تعزل هاد السلعة هادي اللي غادا تضيع الدرب à part، اللي ما غاداش تضيع الدرب à part، لان الناس مساكن مازالين تيجيو، الناس مازال تيكبوا ومازال تيجيو، كاين تبارك الله السلعة. حنا غادي نشوفوا الحل كيفاش نديروا لهاد السلعة هادي باش توصل لواحد اليد امنه اللي غيستاهلوا هاد الشيء هذا. حنا كنجيبوا واحد القافلة تقريبا كتقدر ب 190 الف درهم ديال المقديه، كنوصلوا ابعد نقطة هنا في تارودانت، في العمالة ديال تارودانت اللي كتبعد على مدينة تارودانت ب4 السوايع ونص ديال الطريق، فيها ساعتين ونص فقط ديال ال piste. ابعد نقطة تقدر توصل ليها واللي الكل كيراهن ان ما غنلقاو فيها حتى شي حاجة، وان ما غيوصلها حتى شي واحد، وكلشي كان كيقول باللي حنا غنكونوا السباقين لهذا الدوار. فالطريق ديالو ما كتسمح حتى بالحمار يوصل، وتقاتلنا وكذا. ففين وصلنا كنتفاجئوا ان المنطقة ما شاء الله تبارك الله دوار من 32 اسره، هذاك الشيء اللي وصلهم لا يوصف، اللي يكفيهم عامين او 3 سنين لو كان كيصبر هذا الشيء. المياه بكل انواعها، السواكي كي الحوايج جداد هما في الارض، الاتوبه والافرشه كلشي في الارض. وغادي نسبق هنا هو الاول، نبداو من هذه الجهة. هما الاواني بجميع انواعها، هنا مغطي ما كيبانش ليا شنو فيه. ها هو هنا الفراش وهذا كلشي مليوح في الارض، حتى شي حاجة ما مجموعاش. ها هو اللور، انا راني مزومي تقريبا بعد شوية على الكاميرا، ولكن في الواقع راه كيبان كبر من هكذا. الفراش والناس اللي تبرعوا باللباسات ديالهم سواء القديمة وكذا، فهادو ما ربما راه ما غاديش يتستعملوا نهائيا، لان الجديد هنا الحوايج جداد مغلبين اكثر. ها هما الناس كيرجعوا بالمسائل ديالهم، الاتوبه، الافرشه، جميع انواع الماكولات اللي ما عمر هاد الناس شافوها، ربما غادي يشوفوها لاول مرة. هنا المنطقة هو واقف حداهم هذا الراجل اللي تقدر تغطي ما يعادل الدوار 10 المرات. ها الكسكسو، ها بسيلات اخرين عاوتاني هنا بالانواع ديالها. الغريب في الامر ان الناس باقي كيتشكاو كيقول لك حنا خاصنا اللي يبني لينا هادشي ما كافيناش. ها هو تيد الرولوات ديال la serre، وراه منهم بزاف في الجهة الاخرى ما غاديش نصورهم، ولكن ها هما الناس اللي تبرعوا مساكن بالاتوبه ديالهم والحوايج ديالهم ليهم، فربما ما غاديش يتستعملوش. هادوك راهم تلاحوا في التحت، هادو حوايج صيفطوهم لهم الناس، كانوا كيظنوا ان الناس ما يوصلهم والو، قالوا على الاقل يعطوهم الحوايج المستعملين، ولكن كاين الحوايج جداد على بكثرة. الخيم، وغادي نرجع قبل لان كاين الكماله مازال، ولكن غنرجع لهنايا لان ما كملتش على اليسار. على اليسار ديالي كاين هنا من كل فن طرب، كل الخيرات كل الخيرات. عاد غادي نوصلوا لل électroménager. دابا راه حنا غير في المأكولات، راه حتى هما مرتبين المسائل ديالهم. ندخل لهاد ال guitton نصور شي شوية les couches بكل انواعه، الحليب اللي يكفيهم حتى الموت. الحليب كنظن ما غيستهلكوش، خلاص هاد الناس ديال هاد المنطقة ما كيشربوش بزاف الحليب. هادشي ديال المسكرات والمعلبات وهادشي، كل الخيرات كل الخيرات. كتحس براسك بحال راك كدور في داك اتقدم. شو تبارك الله، هذه ابعد نقطة اللي كنا كنقولوا ما غيوصلها حتى شي واحد، كلشي كان كيراهن ان حتى شي حد ما غيكون وصل هنا. راه واخا كيبان لكم هكذا، راه كاين هاد الخير راه طويل اللور، راه كاين ستيفا موراها الاخرى موراها الاربعة ستيفات. دابا هنا ستيفات غاديين بحال هكا. شوف الخيرات، شوف السكري السكري ما شاء الله تبارك الله. الناس كاين واحد الكرم عجيب في المغاربة، لسوء الحظ ما كاينش تدبير المعقلن ديالو. الناس ما دبروش هادشي بالطريقة الصحيحة، ربما غادي يخسر فيه واحد العدد ولا غادي يسوء التدبير ديالو، في حين ان هادشي راه باهظ الثمن، باهظ الثمن تبارك الله. ها هو الروز، ها العدس، ها الحمص، ها كل الخيرات كل الخيرات كل الخيرات كل الخيرات. ها السرجيل بكل انواعه. هنا واحد البلاصة داروها الطبيب باش يدوز الناس، ولكن كيبان لي ما الناس تبارك الله ما خصهم حتى حاجة. 30 اسره تقريبا ما كيتعداوش واحد 100 ديال البشر. غادي نعاود نخرج من الخيام باش تشوفوا الكماله. طريق واعرة باش توصلك لهنا، ما وصلنا حتى زعما فقدنا الامل واش كاين شي دوار باقي. الحمد لله كنلقاوه، ولكن هادشي اللي لقينا كيصدمنا. فمن هنا يبان لك البلايص القراب اللي قراب للناس واللي قراب للمدينة، فغيكونوا triple ديال هذا الخير هذا. ما كنصورش كلشي، ولكن المهم الطبالي اللي حسبت فيهم كاينه تقريبا واحد 200 طبله اللي بانت لي انا، ربما يكون اكثر ولا اقل. طبالي تبارك الله. شوف راني ما كنصورش كلشي لان كاينين شي ناس اللي ساكنين هنا. كاين الفريكوات، كاين الماعن في جميع الاشكال ديالهم، كاين لا مازال شوية ولكن غنتوضا. فريكوات جداد، خيرات، كلشي كاين كلشي كاين. électroménager كاينين، كلشي كلشي. المهم كوزينه مجهزة، فرنوات، المسائل هما الفرنوات راه غطاوهم. حتى الناس شي شوية تبارك الله واعيين اللي كاينين في الجبل، فالحاجه اللي بغاو منها المزيد كيخبيوها. هادو فرنوات تقريبا واحد 200 فرن هنا. الطاقة الشمسية، الاضاءة، كلشي وصلهم، كلشي كاين. حتى الكوابل ديال الضو اللي يجيبوا لهم الضو من اي بلاصة وصلهم. ربما القافلة ديالنا غادي يكون غادي يرجعوها، ما غاديش تخوي هنايا، ولكن حتى الملاذ ديالها فين غتمشي راه مجهول، لان الناس كلشي كيقولوا باللي حتى شي حد ما خاصو حتى شي حاجة. الحمد لله رب العالمين. غير هذا الخير خاصو حسن التدبير، سوء التدبير كيوضع بزاف ديال الناس اللي بذلوا مجهودات كبيرة مساكن وعطاو من كل ما عندهم، كيمشي داكشي هباء منثورا الى ما الناس استغلوه والاخرين خداوه صحاب الحاجة. وهذا ما كان. نطلب الله عز وجل يقبل من الجميع و الله يسر. السلام عليكم. وفي الاخير احنا رجعنا بالقافله محمله، كلشي رجع بحال.